السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناة يسرى أم رزان. ودائما ضمن شهوة رمضان اليوم جاء الوقت ديال المعسلات الرمضانية. غادي نشارك معكم واحد البقلاوة كتجي أكثر من رائعة وبنينة بزاف بلمسة مغربية. وأكيد البقلاوة ديالنا ديال اليوم تكون بقلاوة تركية، ولكن غندخلو فيها اللمسة المغربية اللي ضروري كنزيدوها حنا في الشهوات ديالنا كاملين. فهاد البقلاوه هادي راها كتجي فنه كتحمق وما غاديش تاخد معكم مجهود نهائيا. كتصاوب بالزربه، يعني ما كاملاش ساعه تكوني قديتي البقلاوه ديالك. اول حاجه هنا باش غادي نقادو هاد البقلاوه هادي ضروري خصنا نديرو العسل الابيض اولا القطر. غادي نحتاج فيه جوج زلايف ديال سنيده، لاننا هنا غندير كيلو ديال كاوكاو، فغادي ندير جوج زلايف ديال سنيده وزلافه وحده ديال الماء باش يجيني السيرو خاتر اولا العسل تجيني خاتره شويه. غادي نزيد مع 10 ديال الحامض اللي نكونوا محيدين منها العظومه كيف ما شفتوا عندي في هذيك الطويصه الصغيره. صافي ونحطها على البوطه، نخليه حتى يغلي مزيان بهذه الطريقه هذه، تقريبا ربع ساعه اولا 20 دقيقه اللي كتخليوه بالمده الكامله ديالو. صافي من بعد ملي كنشوفوا بحال هكا كنطفيو عليه ونخليوه حتى يبرد تماما. وهنا غادي ندوزو الكاوكاو ديالنا. انا هنايا قليت كاوكاو في الزيت، تقدروا تحمروه غير في الفران. بالنسبه للبقلاوه قليت الكاوكاو في الزيت باش كيعطيني واحد المذاق زوين. صراحه الكاوكاو مقلي كيجي لذيذ على كاوكاو محمر. ما عرفتش يعني واش الناس كلهم كيعجبهم ولا لا، المهم انا كيعجبني بحال هكا. صافي هنايا من بعد قليتو نشفتو مزيان كيف كتشوفوا، سقطرتو مزيان من هذاك الزيت. هنا كان عندي غير الكميه وحده، يعني كنت باقا كنقلي الكميه الاخرى ما قلت لكم يعني كيلو. وخديت هنايا ورق الفيلو اولا بسطيله اهل فاس. ورقه بسطيله اهل فاس راه كتجي زوينه هاد الورقه هادي وغزاله، واخا كتقطع معاكم غادي نوريكم كيفاش ديروا تصايبوها، يعني سهله. صافي من بعد ما قلينا الكاوكاو غادي ناخذ واحد الهاشوار اولا الطحانه باش غادي نطحنوا الكاوكاو ديالنا. صافي وغادي نكبوا فيه الكونتيتي اولا الكميه كامله اللي عندنا. كيف ما قلت لكم انا درت هنايا كيلو ديال الفول السوداني. تقدروا ديروا اللوز، تقدروا ديروا الكركاع، تقدروا ديروا اللي بغيتو، يعني كتعمروها بالمكسرات اللي عجبوكم. هنايا انا درت كاس ديال السكر بركه، كديروا غير كاس لان هي اصلا القطر كيكون حلو. درت واحد الفاني ودرت قريصه هنايا ديال القرفه كيعطي واحد المذاق زوين. وبالنسبه لي هنا زدت واحد 4 المعالق ولا 5 تقريبا دي غير ديال المزهر. هذه هي اللمسه المغربيه ديالنا، هي والقرفه يعني ضروري كنزيدوهم. كيجي المذاق ديالهم اكثر من رائع. غنطحنوا كلشي مزيان وكيكون هذا هو القوام ديالو. هنا الا بغيتوه يعني تزيدوا تلينوه ماشي مشكل، ولكن من الاحسن يكون هكا باش كتجي البقلاوه ديالكم باين الاطراف ديالها والجنب ديالها. صافي هنايا غادي ناخذ واحد البول هكايا فاش نديرو اولا بانيو اولا اللي بغيتو. نحاولوا نكبو فيه هذاك الكاوكاو اللي تيكون عندنا كامل. حاولوا ما تلينوهش بزاف، يعني خليوه شويه كونكاسي داك الكاوكاو باش منين تكونوا يعني تاكلوا البقلاوه ديالكم تذوقوه يعني كيجي زوين. صافي انا اول حاجه غادي نحل هذيك الورق ديال الفيلو. بالنسبه هنا للثمن ديال ورق الفيلو كيكون 18 درهم، فين ما مشيتو كاين 18 درهم. كيكون في كارفور دايرين له تخفيضات كيكون 17 و90 اولا 17 و99، يعني هي هذيك كتجيكم داك 36 درهم يعني جوج. انا كنت خديت جوج. صافي هنا كنبقى كنفتحها وكنبقى نحل وحده مور وحده كيف كتشوفوا كتحل معايا بكل سهوله. خاصكم غير زقدوها وحيده هكا كنحطها بهذا الشكل هذا عاوتاني ونحل عاوتاني الورقه ديالي ونحاول نطوي الورقه الاولى بهذا الشكل هذا. صافي ونحطها عاوتاني وانا غاديه، يعني باش منين نبغي نهزهم كيكونوا يعني مصايبين مقادين وكيتهزوا معايا بكل سهوله. صافي نغطي عليهم هنايا ونخليهم. من بعد غادي نضيف زبده اللي تكون من نوعيه جيده ديال الاكل، وغادي نضيف تقريبا واحد نص كاس في هذاك الكاوكاو ونخلطو مزيان. من بعد هنا غادي ناخذ المول اولا انا خديت هنا الطبسيل ديال الفران درت له شويه ديال ورق الزبده. صافي وغادي نبدا نحط الورق ديالنا ديال الفيلو وكذلك ندهنوه بالزبده، يعني ضروري باش كتجيكم داك القرمشه
وهنايا في الزبده ديروا واحد 2 معالق كبار ديال زيت المائده. كنت خديت هاد النصيحه هادي من عند نادية ستيبل. القناه ديالها صراحه تبارك الله يعني طالعه، وخديت من عند هاد الفكره هادي واعره. يعني ملي كتزيدوها فريمون، ملي كتزيدوها يعني في الزبده ديالكم كيعطي واحد القوام وواحد اللذه رائعه يعني داك الزيت، وكيخلي لكم واحد القرمشه طويله لهداك لهداك البريوه اللي كتقادو، او لا مثلا البقلاوه اللي غادي نصايبو حنا دابا. صافي هنا كنبقى ضروري كندهنوهم مزيان، يعني بلاصه حدا بلاصه ضروري من هاد العمليه هادي. كيف ما شفتوا درت التفريشه الاولى، غادي ندير التفريشه الثانيه. هاني نتوما كتبقاو تشوفوا هكا على حساب شحال عندكم من ورقه. يعني هاد العمليه كتسهل عليكم حتى تشوفوا شحال عندكم يعني من ورقه، وشحال عندكم وشحال يعني الاطار ديال المول اللي غادي ديروه فيه. يعني كتشوفوا داكشي واش غيقدكم ولا لا، وشحال غادي ديروا الورقات لتحت، شحال غادي تخليو الفوق. يعني هاد القضيه دي زوينه. فانا كيف ما كتشوفوا يعني واخا تشوفوا الورقه مقطعه، راه كنقادوها يعني من الجناب وكنحاولوا معاها هكا غير بشويه. ومني تتقطعوا البقلاوه ديالكم ما يعني ما كتشنتت معكم ما حتى شي حاجه، كتبقى راسيه وشاده راس هذيك الورقه بحال تقولوا يعني مقاده كلها. يعني ما تخافوش منها الورقه، واخا تقطع معاكم لصقوا طريف بطريف معليش، حيت الاغلبيه ديال الناس تيتشكاو مع هاد ورق الفيلو، تيقول لك حقا راه تيتقطع لينا، راه ما تيقادش لينا. صافي هنا من بعد ما درت في القاعده 5 ديال الورقات اولا 5 ديال الطبقات من كل ورقه طبقه، غادي نحاول نهز هذا الكاوكاو ونكبوه كامل يعني في الجناب، نقادوه في الجناب في كل شيء، نيطاليوه مزيان. غتجينا البقلاوه ديالنا عامره. بالنسبه للناس اللي كتعجبهم البقلاوه يعني ما تكونش عامره بزاف بالكاوكاو، يقدروا يديروا غير نصف الكميه، حيت الاغلبيه هذه باكيت يديروا فيها غير نص كيلو. غير انا اللي درت كيلو لان بغيت الكاوكاو يعني يجي عاطي ويجي يعني طاغي بزاف، لانه كلما جا يعني الكاوكاو طاغي يعني تيعطي واحد المذاق زوين. صافي هنا غادي نبقى نقادو عاوتاني الفوق، وفي نفس الوقت غادي ندير هكايا الورقه ديالنا هكايا شويه في الجناب كيف كتشوفوا. حاولوا ديروها شويه في الجناب، وحنا تنعليو داك القاعده ديال التحت هنا باش كنضمنوا ان داك الكاوكاو ديالنا ما غاديش يخرج لينا. يعني هذا هو البلان اللي كنديرو. صافي وغادي ندير ليها ضروري الزبده. يعني دائما ديروا ليها الزبده، وكيف قلت لكم الزبده من الاحسن تكون نوعيه جيده. انا عاوتاني درت ليها الورقه الثانيه كذلك غادي ندير ليها الزبده، ونبقاو هكا حتى نساليو الورقات ديالنا كاملين. وكيف ما شفتوا من الجناب كيفاش عندي يعني مقادين، وحاولت انني نحيد دوك الجناب، وغادي نقطعها هكا بشكل طولي. ضروري تاخذوا واحد الموس اللي يكون ماضي مزيان. انا خديت هذا ديال الذبيحه صراحه هو اللي عندي ماضي بزاف، يعني هذوك الصغار خفتهم ولو يقطعوا لي الورقه ولا شي حاجه، لان ضروري خصكم تقطعوا الورقه حتى من التحت، يعني تكونوا نتوما تقطعوا الفوق وفي نفس الوقت يعني تضربوا بالموس باش تتقطع معكم حتى السفليه، يعني الورقه اللي لتحت باش ما تتعذبوش معها من بعد. صافي وكنقطعوها على شكل مربعات. الا كنتو باغينهم مربعات، بغيتوهم مثلثات تعوجوا يديكم شويه معينات كذلك تتعوجوا يديكم شويه. صافي ودوك القنات اولا دوك الجناب منين تتقلبوا الطبسيل تتعاودوا عاوتاني تقيسوه حتى هو، لان الموس ما تيكونش واصلو، خصوصا الا درتو بحال هكا بحال الطبسيل ديال الفران اللي درت انا. يعني صراحه ما وصلوش، ما كيوصلوش الموس يعني حتى لتما. صافي في الاخير يعني كنبقى نقادهم دوك الجناب اللي ما تيوصلوش، تنعاود نقطعهم بكل سهوله وتندخلهم للفران. البنات هنا دخلتها على عافيه مهيله وفران سخون وخليتها طابت على خطرها كيف ما شفتوا. يعني هذا هو اللوين اللي بغيت. خفت انني نزيد نحمرها اكثر يعني وتشعط لي ولا شي حاجه، يعني تحمر بزاف ولا شي حاجه، داكشي علاش. صافي وهنا القطر ديالنا تيكون بارد، والبقلاوه كانت سخونه بزاف طيبه. كنخرجها من الفران مباشره نزيد عليها هذا القطر هذا باش تيتشرب لينا داك القطر. وفي نفس الوقت داك الكاوكاو ما تقيسوه ما والو، في نفس الوقت داك الكاوكاو تيتعلك وتيشد فراسو
وبقاو تكبوا هاد القدره هذا حتى في الجنيبات صافي. نخليوها حتى تبرد كيف ما قلت لكم، وتعلك بداك القطر اولا داك العسل الابيض. وهنايا خديت شويه ديال البيستاج طحنته مزيان ودرت هكايا شويه غير الزواق باش يجينا المنظر ديالهم زوين. كما نشوفوا ما شاء الله راه جات واحد الحموريه فيه غزاله غزاله بزاف. جبت لكم وحيده تذوقوها راه كتكون اكثر من رائعه. شوفوا ما شاء الله يعني، وكتكون طبقه ديال الكاوكاو باينه وكتجينا معلكه وبنينه، وفي نفس الوقت كتكون واحد القرمشه ديال هاد البقلاوه هادي بهاد ورق الفيلو خطيره بزاف. يعني تتكون واحد القرمشه صراحه اكثر من رائعه. وهنايا كان هذا هو الصحن ديال التقديم اللي قدمت لكم فيه البقلاوه ديال اليوم اللي حضرت معكم. كنتمنى تعجبكم، ونتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو جديد وفي وصفه جديده ان شاء الله. ومازال غادي نشارك معكم طريقه اخرى ان شاء الله ديال البقلاوه، كنتمنى حتى هي تعجبكم. وكذلك غادي نشارك معكم حتى البريوات اللي غيكونوا بالكاوكاو بمذاق كيجيو اكثر من رائعين. غنعطيكم كل الاسرار ديالهم باش ينجحوا معكم. كيف كتلاحظوا البقلاوه ديالنا يعني تتكون طابت مزيان، لا من التحت لا من الفوق لا كلشي. فنتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو جديد. تهلاو ليا في راسكم.